مشاهدينا الكرام، خلينا نرحب سويا وياكم مع الفنان ايهم ابو مصطفى. الله يسلمك. عازف العود وعازف الاورج الفنان عزت، حياك الله عزت الامير، تحياتي لك حبيبي. يعني انتم ترافقون هسه معلم، فتحياتي لكم يعني كلكم، بس استاذ ياس يعني عذروني اليوم خاص يعني. طبعا اكيد هو استاذ يعني عميد الغناء العراقي. الله يحييك. نسمع استاذ شيء من عندك. والله نشوف شوي ذكرتنا الايام القديمة، بيات وذي نسوي في الله. كم نوبة بلا داي بلا داي سعيد اللي قضى عمره. الله الله. سعيد اللي قضى عمره بلا داي بلا داي وعايش دون خلق الله. الله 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 الله. بلا داي بلا داي يا عمي الغريب اصبح يزاحمني. الله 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 الله. يبا الغريب والله الغريب اصبح يزاحمني ببلادي بلا داي. يبا الاهل اهلي وبلادي تعم علي شلون مرينا. الله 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 الله. مرينا بيكم حمد واحنا بقطار الليل عم سمعنا دقق هوا شمينا ريحة هيل. ولك يا ريل صيح بقهر صيحة عشج يا ريل هدر هواهم ولا حدر السنابل. قلت مرينا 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 يا معودين ترى والله مرينا. الله الله الله.